أصحاب الفضيلة والسماحة ضيوفنا الكرام علماءنا الأجلاء أيها المستمعون الأعزاء اجتمعنا في هذا الصباح المبارك في مجلس ختم البخاري وهذه هي السنه المتبعه السنه المتبعه في رهاب هذه الجامعه جامعه مركز ثقافه سنيه منذ عقود في نهايه كل عام دراسي يحتفل رهاب هذه الجامعة بحفلة مباركة أو بمجلس مبارك لختم صحيح الإمام البخاري رحمه الله وفي كل عام حينما نجتمع لهذه المناسبة الميمونة يشرفنا بحضورهم وإفاداتهم علماء كبار الذين قدموا إلينا من مختلف الدول العالمية. نتبرك بإلقاء نظرة إلى وجناتهم المقدسة كما نستفيد من خلال كلماتهم القيمه كما ان هذه المناسبه توطد العلاقات الأخوية والبديه بين الامه الاسلاميه في الهند والشعوب المسلمه في العالم باجمع ولكن خلاف ما جرت عندنا في رهاب هذه الجامعة من هذه السنة المتبعة في هذا العام وقع هناك تغيير رمزي الجامعة كانت تعقد وتجتمع لهذه المناسبة عادة ودائما إلى هذا العام بعد صلاة العصر او قبيل صلاة العصر. ولكن بحمد الله سبحانه وتعالى نظرا الى كثافة العلماء وكذلك نظرا الى مواعيد سفرهم قررت الجامعة أن تعقد هذه المناسبة لهذا العام في صبيحة هذا اليوم بعد صلاة الفجر وبعد أن استمعنا إلى درس العلامة الحبيب عمر بن حفيظ بن سالم الله يطول عمره فاليوم معنا أيها ال علماء مجموعه كبيره من الضيوف مجموعه كبيره من العلماء مجموعه كبيره من الرجال او من كبار الشخصيات هناك علماء من جمهوريه اليمن وهناك علماء من العراق وهناك علماء من داغستان الروسيه وهناك علماء من كيرغيزيا وهناك علماء وضيوف من دوله الامارات العربيه المتحده وهناك كبار العلماء من اوزبكستان من عند الامام البخاري رحمه الله تعالى وارضاه أنا متأكد حينما أنا أخاطبكم بأننا في هذا العام بأننا في هذه السنة في هذه في هذه الحفلة المباركة نحن أكثر تشرفا وأكثر تبركا لسبب هذه الجماعة المباركة الذين يتجاوز عددهم المئة والذين قدموا إلينا لكي يشرفونا بنظراتهم وإفاداتهم فأنا لا أملك إلا أن أشكر الله سبحانه وتعالى على أن أتاحنا هذه الفرصة المباركة الميمونة لكي نلقي بعض النظرات إلى تلك الوجوه الناظرة وأنا لا أريد أن أطول ولكن لا يفوتني أن أشير أسا... أن إلى واقعتين أنا أعتقد إن شاء الله أن اللغة العربية تكفي لشرح أو بيان هاتين الواقعتين أمامك الواقعة الأولى قبل سبعة شهور كان فضيلة العلامة مفتي الديار الهندية سلطان العلماء فضيلة الشيخ أبو بكر أحمد حفظه الله ورعاه برفقة العلامة الحبيب الشريف عمر بن حفيظ الله يطول عمره كنا جميعا في حضرة الإمام البخاري رحمه الله وكان هناك ما شاء الله إمام تاشكن الأستاذ الدكتور رحمة الله الترمذي وغيرهم والله ما أحسن ذلك المجلس وما أطيبه وما أهلاه قلما يجد الانسان فرصة ذهبية مثل تلك الفرصة عند الامام البخاري ايها الاخوة وعلى لريه ما يليق بمقامه من الجلال والهيبة والعظمة وهناك نجمان بل هم نجوم ثلاثة اولا انا اقول هما نجمان ولكن هم نجوم ثلاثة ليست الفنادق ذات النجوم الثلاثة أنا أتحدث ولكن هناك نجم فضيلة العلامة الشيخ أبو بكر أحمد وفضيلة الحبيب عمر بن حفيظ وفضيلة العلامة رحمة الله الترمذي وغيرهم أنا أتذكر قول الشاعر إذ يقول ثلاثة تشرق الدنيا ببهجتها ثلاثة تشرق الدنيا ببهجتها شمس الله وابو إسحاق والقمر نعم صدق القائل حينما قال هذه العبارة بشكل شعر أو بيت أو بيت شعري والله يا إخوة هناك في أوزبكستان في حضرة الإمام البخاري هناك وفود كثيرة من دول العالم هناك من دولة الإمارات العربية المتحدة وهناك من سلطنة عمان وكذلك من دول الخليج ومن أفريقيا ومن أوروبا ومن أمريكا ومن أستراليا وكذلك كان هناك كثير من الوفود من مختلف مناطق الهند طرحت أمامهم سؤال هذا الأمر يجب أن تسره نظركم إليه أنا طرحت سؤال أمام بعض الضيوف الذين جاءوا إلى حضرة الإمام البخاري السؤال كان هكذا أنفقتم مالا كثيرا وقضيتم اياما كثيرا للقدوم الى حضره الامام البخاري فقط انا اختصر واسالكم السؤال باختصار ما هذا الامر الذي شجعكم على انفاق هذا المال وعلى تحمل هذه المشاق وعلى هذا القدوم المبارك إلى هذه الأراضي الطيبة في حضرة الإمام البخاري بعض العلماء أنا ذاك في أوزباكستان أجابني يا دكتور حسين ما سمعت قول الله سبحانه اسمعوا وعوا أيها الأحبة هذا الضيف اجابني الم تسمع قوله سبحانه وقد قال في قرانه المجيد وجوه يومئذ ناظره الى ربها ناظره يعني يوم القيامه بعض الوجوه تبيض وجوههم والوجوه الاخرى تسود وبعبارة أخرى وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة نعم اللهم اجعلنا جميعا واجعل ذبينا جميعا من أصحاب الوجوه الناظرة إلى ربها ناظرة ثم شرح لي ذلك الأستاذ آنذاك في أوزبكستان وهل سمعت قوله صلى الله عليه وسلم نلر الله امرأ سمع مقالتي فضعها وأداها كما سمع أنا قلت بلا أنا سمعت ووعيت هذا القول من القرآن وهذا الحديث إذا هو قال نحن جميعا هنا من أقطار العالم نحن هنا لكي ندخل في ضمن أولئك أو من ضمن تلك الوجوه النيرة الناظرة والتي كفل لها ربها سبحانه بأنها وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة لهذا أيها الإخوة الجموع الجموع ما شاء الله هذا شعيرنا هو لفت نظري حينما نقلت شعرا ثلاثة تشرق الدنيا ببهجتها هو سرَّه نظري لكي تغيير اسلوب هذا البيت هو يقول ثلاثة تشرق الدنيا ببهجتها شمس الله وابو بكر كذا عمر قولوا الله اكبر شمس الله وابو بكر وكذا عمر ما شاء الله جزاك الله يا شاعر خير الجزاء أيها الإخوة إذن الجماعة المباركة تحملوا هذه المشاق وقطعوا هذه المسافات الطويلة وأنفقوا أموالا طائلة لكي يقضوا معنا هذه الأيام والليالي المقمرة في رهاب الإمام البخاري رحمه الله لماذا؟ والجواب جاء من عندهم نحن نريد أن ندخل في سلك تلك الوجوه الناظرة اللهم اجعلنا جميعا من أصحاب تلك الوجوه الواقعة الثانية قبل تقريبا ثلاثة شهور قبل ثلاثة شهور كان فضيلة الشيخ أبو بكر سلطان العلماء مفتي الديار المصرية حفظه الله ورعاه في ماليزيا واجتمعنا مع معالي رئيس وزراء ماليزيا داتو إبراهيم داتو أنور إبراهيم على مائدة العشاء وكان رئيس هذه الجامعة الأستاذ محمد عبد الرحمن فيضي أيضا كان معنا على مائدة العشاء طرحنا سؤالاً أمام معالي رئيس الوزراء والأستاذ بشير اللازوري أنا أعتقد موجود على المنصة هو أيضا شاهد لتلك الواقع طرحنا أمام معالي رئيس الوزراء داتو إبراهيم يا معالي الوزراء لماذا حضرتك هكذا تعاني من المشاكل وترتب هذا البرنامج يعني اولا هو جاء بفضيله العلامه الشيخ ابو بكر الى ماليزيا وارسل طياره خاصه لكي تحمل تلك الطياره فضيله الشيخ والجماعه المرافقه معه الى ماليزيا وهكذا دشنوا هناك درس البخاري وبعد ذلك هذا قبل ثلاثه شهور مره اخرى فضيله الشيخ ابو بكر حفظه الله ورعاه مع رئيس الوزراء الماليزي داتو أنبر إبراهيم في حفلة ختم البخاري وسؤال مثل هذا طبيعي طرحنا سؤال لماذا يا معالي رئيس الوزراء هكذا تتعب نفسك وتعطي أوقاتك النفيسة لمثل هذا الأمور نفس الجواب يا إخوة جاء من رئيس الوزراء وقال نحن نريد أن نكون من أصحاب تلك الوجوه النيرة والذي كفل الله سبحانه بقوله وجوه يومئذ ناظرة والذي شهد بي يا رسول الله بقوله نظر الله امرأ سميع مقالتي وهما نبتا سيد إبراهيم خليل البخاري طول الله عمره ما هان നമ്മുടെ സദസ്സിലേക്ക് എത്തിച്ചേർന്നു ഞാൻ എൻ്റെ പ്രസംഗം അവസാനിപ്പിക്കുകയാണ് ഞാൻ പറഞ്ഞ രണ്ട് സംഭവങ്ങൾ നിങ്ങളെല്ലാവരും മനസ്സിലാക്കിയിട്ടുണ്ടാകും ഉസ്ബക്കിസ്ഥാനിൽ നൂറുകണക്കിന് നേതാക്കൾ ലോകത്തിൻ്റെ പല ഭാഗങ്ങളിൽ നിന്നും വന്നപ്പോൾ ഇത്രമാത്രം പൈസ മുടക്കി അതുപോലെ മറ്റുള്ള എല്ലാ തിരക്കുകളും മാറ്റിവെച്ച് നിങ്ങൾ എന്തിനാണ് ഇമാം ബുഖാരി റഹിമഹുല്ലായുടെ അടുത്ത് വന്നത് എന്ന ചോദ്യത്തിന് അവർക്ക് ഒരേ മറുപടിയായിരുന്നു ഉണ്ടായിരുന്നത് നാളെ ആഹ്റത്തിൽ ചെല്ലുമ്പോൾ ഒരു വിഭാഗം ആളുകളുടെ മുഖ മുഖങ്ങൾ സന്തോഷം കൊണ്ട് പ്രകാശിക്കുമ്പോൾ മറ്റൊരു വിഭാഗം ആളുകളുടെ മുഖം ദുഃഖം കൊണ്ടും വേദന കൊണ്ടും പ്രയാസം കൊണ്ടും പോകും എന്നാണ് പരിശുദ്ധ കുർഹാൻ പറഞ്ഞതെങ്കിൽ അള്ളാഹുവിൻ്റെ റസൂല് ഗ്യാരണ്ടി നൽകിയ ആ പ്രകാശിതമായ ശോഭനമായ മുഖത്തിൻ്റെ ഉടമകളായി പരിചയപ്പെടുത്തിയത് നല്ലറല്ലാ ഹും സമയമക്കാലത്ത് ആ ഹദീസ് കേൾക്കുകയും അത് പഠിപ്പിച്ചു കൊടുക്കുകയും അതിനു വേണ്ടി സൗകര്യം ഒരുക്കുകയും ചെയ്യുന്നവരെ പറ്റിയാണ് എന്ന ബോധമാണ് ബഹുമാനപ്പെട്ട ഇമാം ബുഖാരി തങ്ങളുടെ ഹലറത്തിൽ വെച്ച് ബുഖാരി ഷരീഫ് കേൾക്കാൻ വേണ്ടി ഞങ്ങളെ പ്രചോദിപ്പിച്ചതെന്നും മാത്രമല്ല ഞങ്ങൾക്കിവിടെ നേതൃത്വം നൽകാൻ ബഹുമാനപ്പെട്ട സുൽത്താനുൽ സുൽത്താനുൽ ഉലമ മുഫ്തിൽ ഹിന്ദിയയും അതുപോലെ തന്നെ അല്ലാമ ഹബീബ് ബിൻ ഉമർ ബഹുമാനപ്പെട്ടവരും അതുപോലെ തന്നെ റഹ്മത്തുല്ലാ തിർമിസി അവർ അടക്കമുള്ളവരുണ്ടാകുമ്പോൾ ആ പുണ്യം നേടാനാണ് ഞങ്ങൾ വന്നത് എന്നതായിരുന്നു മറുപടി മലേഷ്യയുടെ പ്രധാനമന്ത്രിയായ ദാത്തു അൻവർ ഇബ്രാഹിം അവർ അദ്ദേഹം അവിടെ ഖത്മുൽ ബുഖാരി നടത്താൻ വേണ്ടി ബഹുമാനപ്പെട്ട ഷെയ്ഫുനെ കൊണ്ടുപോയത് ഒരു മൂന്ന് നാലു മാസങ്ങൾക്ക് മുമ്പാണ് അതിനു മുമ്പ് ഒരു വർഷം മുമ്പാണ് ബഹുമാനപ്പെട്ട ഉസ്താദിന് പ്രത്യേക വിമാനം അയച്ചു അവിടെ ദർസെ ബുഹാരി തുടങ്ങാൻ വേണ്ടി കൊണ്ടുപോയിരുന്നത് ഇങ്ങനെയൊക്കെ അങ്ങ് കഷ്ടപ്പെടുന്നത് എന്തിനാണെന്നുള്ള ചോദ്യത്തിന് പ്രധാനമന്ത്രി പറഞ്ഞ മറുപടിയും അതാണ് ഈ ഭൗതിക ജീവിതത്തിൽ മാത്രം വിശ്വസിക്കുന്നവരല്ലല്ലോ നമ്മൾ നമുക്ക് പരലോക വി പരലോക വിശ്വാസമുള്ളവരല്ലേ അവിടെ നമ്മൾ നല്ല അഭിമാനമുള്ളവരായി നമ്മുടെ നേതാവായ സയ്യിദുന റസൂലുല്ലാഹി സൊല്ലാഹു അറൈ വസ്ലമ തങ്ങളെ കൂടെ ഒരുമിച്ച് കൂടാനുള്ള ഭാഗ്യം കിട്ടാൻ ഇത് കാരണമാകണം എന്ന ഉദ്ദേശം കൊണ്ടാണ് ഇവിടെ ബുഖാരി ദർസ് ആരംഭിച്ചതും ഹത്മുൽ ബുഖാരി ചടങ്ങ് ഗംഭീരമായി നടത്തുന്നത് എന്നുമായിരുന്നു പ്രധാനമന്ത്രി പറഞ്ഞത് ری امپورٹنٹ پرسنالٹیز فروم عراق فرم یمن فرم ازبکستان فرم رشیا ایسپشلی فرام Dagestan and Kyrgyzia, and also we have eminent personalities like Dato from Malaysia. I don't want to prolong with my welcome speech. Only I am discharging my duty. Alhamdulillah, <laughs> nahinu natasharraf bi wujud fadilatil alama al-habib Umar bin Hafiz bin Salim hafidhahu Allahu wa ra'ah. بين أظهرنا لكي يشرفنا بنظرته وبإفاداته في هذا المجلس المبارك أما الحبيب عمر فهو غني عن التعريف بالبيان أنا فقط أقول شعر من أشعار الفرزدق والفرزدق خاتب الحجاج بن يوسف وقال هذا الذي تعرف البطهاء وتؤطه والبيت يعرفه والهل والحرم فقط أنا أكتفي بهذا القدر الحبيب عمر الله يطول عمره ويبارك فيه ويوفقه لمزيد من الخدمات لأهل السنة والجماعة خصوصا وللبشرية جماعة تشرفنا بالمشاركة في درسه في كتاب تنوير القلوب في معامله علام الغيوب في حضره المفتي الاسبق المرحوم محمد عثمان صادق في اوزباكستان اليوم والله تشرفنا بالحضور في درسه في كتاب كشف الاستار عن مفتاح الاسرار هذا الكتاب والله فضيله العلامه الحبيب عمر بن حفيظ شرح امامنا يعني كيف يجب ان ان تكون قلوب المؤمنين صافيه ثم اعطانا مثال مثال المرآة المرآة ربما لا تكشف حقيقة الصوره لان هناك ممكن ان تكون هناك موانع اذا لم تقل المرآة وابدت بسامة فَقَدْ عبدت الْمِرْآةُ جَبْهَةَ لَيْغَمِي هكذا يقول الشاعر أنا تذكرت هذا الشعر حينما استمعت إلى العلامة الحبيب عمر بن حفيل الله يحفظه إن شاء الله الشيخ الحبيب عمر بن حفيظ سوف يرأس هذا الحفل المبارك بمناسبة ختم البخاري ومعنا فضيلة الشيخ العلامة مفتي الديار الهندية رئيس الجامعة فضيلة الشيخ أبو بكر رحمد إنها أكثر من ستين سنة أيها الأخوة ستون سنة ليس يعني وقتا قصيرا أو مدة مختصرة إنها عكف حياته لخدمة الأمة الخدمه خدمه فضيله الشيخ كان خدمه تعليميه وتربويه وخدمات انسانيه وفي غضون هذه هذه السنوات تشرفت كيرلا وكذلك تشرف المسلمون في انحاء العالم بالاستماع الى درس الامام درس صحيح الامام البخاري والذي تولى درسه فضيلة العلامة الشيخ أبو بكر أحمد اللهم بارك في عمري اللهم بارك في خِدْمَاتِه الله يطول عمره مع العافية والصحة والسلامة معنا أيضا الأستاذ عمر محمود حسين السام الراعي وكلنا نعرف سامر كان اسمه سر من رأى ثم أصبح هذه الكلمة سامر فالاستاذ الدكتور محمد حسين من سامرة العراقية وكذلك معنا إن شاء الله كثير من العلماء وأنا لا أدري هل أذكر أسماءكم أو لا أذكر أنا أذكر قول الإمرأة العربية الإمرأة العربية عندها عشرة من الأولاد عشرَ من الأولاد إنها مرة سئلت أي أيوة أولادك أحب إليك يا أماه أي أيوة أيوة أولادك أحب إليك يا أماه الأم تحيرت قليلا ثم نظرت وبصرت ثم أجابت بقولها هم كالحلقة المفرغة لا يدرى أين طرفاها ومن هنا أنا لا أريد أن ألج في هذا القلم لأن هذا يشكل علي مشاكل وبالتالي أشكر الجميع الواردين والصادرين والقائمين والجالسين والحاضرين وما ترهيبنا إلا عبارة عن دعاء نبتهل بها ونتضرع بها الى الله سبحانه، اللهم بارك في هذه الجموع يا رب العالمين، اللهم بارك في هذه المجموعه جميعا يا رب العالمين، اللهم احفظهم يا حفيظ، اللهم انصرهم يا ناصر، اللهم ارزقهم يا رازق، اللهم قهم شر جميع اهل الشر يا رب العالمين، ولا يفوتني الا ان اتضرع الى المولى جل وعلا لصاله إخواننا وأخواتنا من فلسطين اللهم انصر إخواننا من فلسطين ومن كل مكان يا رب العالمين اللهم انصرنا وانصرهم فإنك خير الناصرين وافتح لنا وافتح لهم فإنك خير الفاتحين واغفر لنا واغفر لهم فإنك خير الغافرين وارحمنا وارحمهم فإنك خير الراحمين وارزقنا وارزقهم فإنك خير الرازقين واحفظنا واحفظهم فإنك خير الحافظين وهدنا وهدهم ونجنا ونجهم من القوم الظالمين اللهم دمر عداءنا وعداءهم وعداءك وعداء الدين اللهم مزقهم كل ممزق اللهم مزقهم كل ممزق اللهم مزقهم كل ممزق اللهم حجر من يريد تهجير فلسطين من فلسطين يا رب العالمين اللهم رد كيدهم إلى نحورهم يا أرحم الراحمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وللجميع الشكر الجزيل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى أعود وأقول مرحبا بكم إلى هذه الجامعة والذي إن شاء الله سوف يمر على تأسيسه خمسون عاما بعد سنتين فكانت البارحة إعلانا عن اليوبيل الذهبي لهذه الجامعة إن شاء الله سوف نقدم إليكم دعوة للحضور في تلك المناسبة المباركة والسلام عليكم ورحمة الله